السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة الأولى إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفوا الدرس ديال الأورثوغراف برونون إي ديتيرمينون. برونون إي ديتيرمينون، شنو هما لي برونون؟ شنو هما لي ديتيرمينون؟ علاش كنقولوا لهم لي برونون؟ علاش كنقولوا لهم لي ديتيرمينون؟ هادشي اللي غادي نشوفوا في هاد الدرس إن شاء الله. قبل ما نبدا ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. اشتركوا في القناة، بارطاجيو باش يوصل أكبر عدد ممكن من الطلبة أو من المشاهدين. على بركة الله. لي برونون ديتيرمينون. قبل ما نبدا الشرح غادي نقرا لو تكست نص. أمين يا حمزة invite leurs camarades à la maison à l'occasion de leur réussite. Je répète, غادي نعاود. أمين يا حمزة نعاود. Amine et Hamza invitent leurs camarades à la maison à l'occasion de leur réussite. Ils leur offrent un plat d'escargot, mais Ahmed ne l'aime pas. Il dit: les escargots, je ne les mange jamais. Je répète, Amine et Hamza invitent leurs camarades à la maison à l'occasion de leur réussite. يعني أمين وحمزة invite يعني عرضوا على leurs camarades الزملاء ديالهم ديال الدراسة à la maison الدار ديالهم، يعني عرضوا عليهم الدار à l'occasion de leur réussite. à l'occasion هي المناسبة de leur réussite النجاح ديالهم. Il leur offre un plat d'escargot. حطوا ليهم واحد الطبق ديال l'escargot. Un plat d'escargot يعني طبق ديال الحلزون. عفوا. Il leur offre يعني حمزة وأمين حطوا ليهم un plat d'escargot هذاك الطبق ديال الحلزون. Mais Ahmed ne l'aime pas. ولكن أحمد واحد ان كاماراد يعني واحد الزميل ديالهم ديال يعني في القسم. Mais Ahmed ne l'aime pas. أحمد ما كيحملش هذا الطبق. Il dit اشنو قال؟ نقطتين مزدوجه. فيما كتشوف هاد المزدوجتين راه شخص يتكلم داخل النص. il dit هذا سي لو فيرب انتروديكتور مهم. il dit نقطتين les escargots يعني الحلزون je ne les mange jamais ما كناكلوش كاع. je ne les mange jamais يعني ما عمر كليتو وما غاديش ناكلو. يعني هذا هو يعني اللي كاين في هذا النص. يعني هذه هي الفكره وهذه هي بيتيت استوار قصه عفوا. هذا الشيء اللي كاين في هذا النص. هادشي علاش كيدور ان حمزه وامين عرضوا على الزملاء ديالهم ديال القسم في الدار ديالهم بالمناسبه ديال النجاح ديالهم في القسم. حطوا لهم لو بلا ديسكارغو. هذا لو بلا احمد ما كياكلوش وقال بان هذا ديسكارغو ما كياكلوهوش. المهم حنايا انا غير شرحت لكم النص، ما كيهمناش الشرح ديال النص في الدرس. انا كنهضر لكم على الدرس يعني راه مزيان تفهموا يعني النص سميتو. انا ما كيهمناش انك تفهم، ولكن كيهمنا انك تفهم شنو هما لي برونون وشنو هما لي ديتيرمينون. بيان. قبل ما نبدا الى لاحظتوا كاينين بعض الكلمات اللي كتبهم بلون مغاير. leur avec s, la leur camarade, leur avec s, la maison, leur sans s, leur sans s, avec يعني مع s. بدون leur sans يعني بدون leur sans s, et l'apostrophe, les, etc. دابا خصنا نعرفوا شنو هما لي برونون وعلاش كنقولوهم لي برونون وشنو هما لي ديتيرمينون. بيان. لي ديتيرمينون مثال لاحظتوا هنايا لور فيها اس، هنا ما فيهاش اس وهنا ما فيهاش اس. علاش؟ اول حاجه غنديروها دابا غنشوفوا شنو هما الكلمات اللي مكتوبين بلون احمر. شنو هي الحاجه؟ شنو هما الكلمات اللي قدامها واللي قدامها اسم. اللي قدامها اسم غنديروا ليه دائره غنخدموا جماعه. اللي قدامها اسم غادي ندوروا على داك الاسم اللي كاين قدامها، واللي عليها فعل غنسطروا عليها. داكور. شوف امين حمزه انفيت لور كاماراد. هاد لور مكتوبه بلون احمر
قدامها اش كاين؟ كاين اسم، يعني خصنا ندورو عليها كامله. داكوغ، إلا عليها الفعل نسطرو. بيان. ا لا ميزون، لا ميزون، ميزون هي الدار. هنايا لوغ كاماراد، الزملاء، الزملاء اسم ماشي فعل، يعني دورنا عليه. هنا عندنا لا مكتوبه باللون الاحمر قدامها ميزون. ميزون واش اسم ولا فعل؟ اسم، ندورو عليها حتى هي. à l'occasion de leur réussite. réussite هو النجاح، النجاح ديالهم. leur réussite هذه اسم ولا فعل؟ اسم، نجاح. il leur offre، هنايا الاوفر واش اسم؟ يعني اهداه، يعني اهداه، يعني حطوا لهم، اهداو لهم، يعني اوفر هو فعل سطر عليه. ان بلا ديسكارغو، مي احمد نو ليم با، ولكن احمد لا يحبه، يحبه هو فعل سطر عليه. il dit les escargots، يعني الحلزون ندورو عليه. les escargots الحلزون هو اسم. je ne les mange، manger هو فعل نسطر عليه. مزيان. دابا درنا واحد با، يعني الخطوه الاولى درناها اننا سطرنا على الكلمات اللي هي يعني مصاحبه للفعل، وكاينه كلمات اللي كاينه قدامها ومصاحبه الاسم. مزيان. بغيت نسولكم واحد السؤال اللي هو بسيط جدا. الفعل، خليو دابا هاد الشيء دابا خليوه. الفعل الا كاين في الجمله مصرف، اش كيكون قبل منه؟ هذا سؤال خصكم تفكروا فيه. كيكون معاه جو، tu, il, nous, vous, il avec s. هادو اش كنقولوا لهم؟ لي برونون بيرسونيل. يعني هادو دابا الفعل دابا هادو اللي كاينين قبل منه سو سون دي برونون. مزيان. هادي واحد القضيه. بالنسبه للاسماء، لي نون كومان، ماشي اسماء ديال اشخاص، لي نون كومان. شنو هما لي نون كومان؟ باغ اكزومبل طابل، اش كنقولوا؟ اون طابل. طابلو، لو طابلو، ولا ان طابلو. اش كنقولوا هادو؟ لي ديتيرمينون. يعني دابا هاد الكلمات اللي كاينه مع لو نون راه سي ان ديتيرمينون، اللي كاينه مع لو فيرب سي ان برونون. هذه هي القاعده دابا اللي كاينه هنا. الا جاب الله عندك كلمه بحال دابا هنايا لوغ كاماراد، كاماراد هو اسم، قبل من الاسم يعني هذا سي ان ديتيرمينون. ديتيرمينون راك كتبتها غير ديتيرمينون، ما كتبتهاش كاع كامله، المهم غنكتبها دابا كامله. لا ميزون ديتيرمينون. leur offre هذا فعل يعني pronom. je ne l'aime pas pronom حيت كاين فعل هنايا verbe. les escargots هذا déterminant، هذا pronom. هادشي اللي عندنا في هاد الدرس، هادشي اللي عندنا في هاد الدرس اننا نفرقوا ما بين pronom و déterminant. par exemple leur avec s c'est un déterminant. علاش؟ حيت قدامه اسم. leur راه بحال الا لاحظتوا راه بحال leur هذا سي ان ديتيرمينون. علاش؟ حيت قدامه اسم. هذا سي ان برونون. علاش؟ حيت قدامه فعل. يعني الافعال الا كاينين قبل من، يعني الا كاينين هادو وكاين قدامهم فعل سي ان برونون. علاش برونون؟ باسكو il y a le verbe. le verbe ديما كيكون معاه برونون. je mange, tu, il, nous, vous, il. هادو ce sont des pronoms. un nom commun الاسماء كيكون معاهم ان ولا اون ولا لو ولا لي الى اخره. هادو ce sont des déterminants. des déterminants. ونعطيكم مثال. باغ اكزومبل كاين واحد الكلمه هادو لي زيسكارغو. لي هنايا راه ماشي زعما نقول لكم راه لي ديتيرمين، لا راه ماشي ديما، ردوا البال. لي زيسكارغو هنايا عندنا الحلزون. لي زيسكارغو الحلزون اسم ديتيرمينون. هنا عندنا لي مونج بحال هاد لي بحال هاد لي، هادي ديتيرمينون. علاش؟ حيت كاين لو نون، كاين اسم. هادي برونون. علاش؟ حيت كاين فعل. يعني الا عندك هنايا كلمه وقدامها فعل سي ان برونون. عندك كلمه وقدامها اسم سي ان
يعني كلمه قدامها فعل برونون اسم، يعني الا كان قدامها اسم ديتيرمينون. لي زيسكارغو هاد لي ديتيرمينون علاش؟ حيت كاين هنا اسم. جو نو لي مونج هنايا لي برونون علاش؟ حيت قدامها فعل. داكوغ. واحد الاشاره غادي نشير ليها، هاد لوغ هادي الا قدامها فعل، الا كان قدامها فعل ان فاريابل ما كنزيدوش لها اس، كنزيدو لها اس الا كان قدامها اسم وداك الاسم جمع. ولكن الا قدامها فعل ما عمرني كندير لها اس. باغ اكزومبل هنايا il leur offre، il avec اس جمع، offre فعل الجمع، ولكن leur ما درتوش ليه الجمع. علاش؟ حيت قدامه فعل. يعني خصكم دابا باش تركزوا. يعني عندك لو لا لي لور هادو كاملين خصك تشوفوا شنو كاين قدامهم. الا كاين قدامهم فعل، سي ان برونون. وإلا قدامهم اسم سي ان ديتيرمينون. داكوغ، سي ان ديتيرمينون. لور ردوا ليها البال، لور اللي فيها اس ولور اللي ما فيهاش اس. لور الا كاين قدامها اسم ساكورد، الا كان داك الاسم جمع كندير ليه اس، ما كانش جمع كنخليه كما هو. بحال هنايا لور فيها اس، هذا اسم ودرت لها اس علاش؟ حيت كاين هنايا اس يعني جمع، كاماراد جمع الزملاء. لور درت لها اس حيت ساكورد، حيت هنا عندنا اسم جمع مذكر، جمع مذكر هنايا لو ماسكولين بلوريال. لور افيك اس. هنايا لور اوفر راه الجمع، il avec اس جمع لور اوفر، ولكن ما دارش ليه اس علاش؟ حيت كاين قدامه فعل. نتمنى ان الدرس مفهوم. الا كان عندكم شي اقتراح ولا شي تعاليق ما تنساوش تكتبوا لي في الفيديو. نتمنى ان الدرس وصل لكم على احسن وجه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.